ساعات للزواج منها، ولكن هذا ليس هو السبب الوحيد أو الأهم. فشخصية زينب كانت أهم بكثير. كانت فعلا من أسرة ثرية، وثراؤها كان ثراء يعني كبيرا. اللي عصروني كانوا كيخافوا من صورة الساحرة اللي خلقوا لي عندهم، وانا في الحقيقة الكيمياء ديالي وكنهي وكينونتي كله ما كان إلا معرفة وخبرة وحنكة. بدون شك ساهمت زينب في التقوية ديال المرابطين، وربما في التقوية ديال التجارب السياسية الأولى. يوسف بن تشفين غادي يصبح أكبر حب في حياتي. المحارب النبيل بن تشفين كانت فيه في الحقيقة كل المواصفات ديال الأمير اللي كنت كنحلم به في الطفولة ديالي. كان هو الرجل الوحيد اللي فتح قلبي فعلا، كما فتح من بعد الدول اللي أسس فيها الإمبراطورية ديالو. هل سيعطينا رحم التاريخ زينبا أخرى في مثل هذا القياس؟ زينب النفزاوية شخصية رائعة خارجة من ملحمة عندها أكثر من 1000 وجه وصورة. Marrakech est devenue une capitale culturelle, assurément, et pas seulement une destination touristique mondiale. En témoigne la Biennale, qui est sans exagération l'une des principales manifestations culturelles d'Afrique et du monde arabe. Amir Qabbaj en est le maître d'œuvre. Cet architecte de talent a réussi à attirer des artistes du monde entier et à donner à leurs collègues marocains une visibilité exceptionnelle. Rendez-vous donc avec Amir Qabbaj et mais encore le 29 février 2016. مرحبا بكم في مسابقة اكتشف بلادك مع دوزان. حاول الفوز بالعديد من قصائم شراء وسيارة رافعة في آخر المسابقة بالمشاركة في مسابقة اكتشف بلادك. شاهد المقطع وأجب على السؤال. 14 من طرف البرتغاليين واللي سموها مازاغان، قبل ما يعاود يدشنها السلطان محمد بن عبد الله في 1769 وسماها الجديدة. ما هي المدينة المعروفة بمازاغان؟ 1 الجديدة، 2 الصويرة. أرسل 1 أو 2 إلى الرقم 9090 وأجب على أسئلة اليوم، أو اتصل بالأرقام المبينة أسفل الشاشة وحاول الفوز بهدايا قيمة. أرسل الآن 1 أو 2 إلى 9090 وأجب على الأسئلة، وكن من بين الفائزين مع مسابقة اكتشف بلادك. ثمن الSMS 10 دراهم و80. محمد وسادن كاتب من تاليوين تقاسم على حبه لكتاب قراءة. محمد وسادن صباح الخير، اسمح لي جبناك من تاليوين باش شنو هو الكتاب اللي عطاك رغبة أنك تصبح كاتب؟ Il y a pas mal de livres, mais le livre qui m'a marqué dernièrement, c'est Le flûtiste invisible de Philippe Labro, qui a fait 3 des histoires. La première, Bye Bye Blackbird, la deuxième, La ligne de mire, et la troisième, Le regard de Thomas. Ce qui est beaucoup plus frappant dans ces livres, هو أنه كيحاول يلقى un lien commun entre les 3 histoires. Et l'auteur parle de l'élément inconnu. هذا l'élément inconnu هو le hasard, هو la destinée, هو اسميه اللي بغيتي، المهم هو اللي كيبدل الحياة ديال لي بيرسوناج دون لو رومان. وي انت بالنسبة لك شنو اللي أثار الانتباه تاعك في هذا الكتاب أكثر؟ واش لي 3 هيستوار ولا لو ستيل، يعني التقنية تاع الكتابة؟ أنا اللي ثارني بزاف سي l'intertextualité avec une idée ديال Albert Einstein. قال لك Albert Einstein, nous dansons tous au son d'une musique mystérieuse jouée à distance par un flûtiste invisible. D'où le titre de ce roman. انت كبرتي في تاليوين ودابا خدام في التالودات، واش مثلا في هاد جوج تاع المدن كاين ما يكفي من الخزانات ومكتبات اللي ممكن الواحد يمشي يشتري ولا يقرا كتاب؟ هو ما غاديش نفيو داكشي اللي كاين، حيت كاينين مكتبات موجوده، كيخص واحد لي فور انكونتورنابل بالنسبه للمدرسه، وخص واحد لي فور من لي بارون، وخص واحد لا كولتور ديال لا ليكتور. سي داكشي اللي كاين في التالوين راه كينطبق على المغرب كامل. كيفاش انت تربيتي على القراءه؟
اش غنقول لك انا يمكن لا باغامور لامور واللي الاساتذه ديالي من الابتدائي حتى لدابا كلهم ما يمكنش نفي لهم داكشي اللي زرعوا فيا باش انني نحب نقرا ولكن كاين واحد الاستجابه سيتادير il m'a tendu une perche et je sais bien comment l'attraper. شكرا جزيلا وان شاء الله فرصه قادمه نجيو عند المتلوين ان شاء الله. بإمكانكم المشاركة في المسابقة الخاصة ببرنامج كتاب قريتو. يكفي أنكم تملؤوا استمارة موجودة على الصفحة الرسمية للبرنامج في فيسبوك. مرة كل شهر غادي نقوموا بقرعة يمكن لكم من خلالها تفوزوا بما يعادل السن ديالكم من الكتب. فمثلا إذا كان السن ديالكم 15 سنة يمكن لكم تفوزوا ب15 كتاب. حظ سعيد للجميع. مزيان أنس زوين أنس. قول بابا. أنا ماما. أنس عنده إعاقة ذهنية. ميمكنش. عافاك يا سيدي الله يخليك لما قيدوا في مدرستكم. الله يجازيك بخير السيدي راه هاد الوليد بغينا. ما يمكنش. أنس يلا. الله يرحمه. أنس. تنطق انهم يعتمدوا على نفوسهم وتنعاونوهم بطبيعه الحال. تحت الرئاسة الفعلية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس تنظم مؤسسة محمد الخامس للتضامن الأسبوع الوطني للتضامن، وذلك من 15 إلى 25 فبراير 2016 من أجل تضامن أكثر قوة لنساهم جميعا بتبرعاتنا لدى جميع الأبناك وشراء شارات التضامن من الأبناك، الصيدليات وكذا وكالات اتصالات المغرب ميديتيل وإنوي، وشراء الطوابع لدى مكاتب البريد ومكاتب التبغ، أو بإرسال كلمة أوني بواسطة SMS إلى 530 أو اتصلوا بالرقم 2016 لنتحد جميعا ضد الحاجة. سلام، أنا رضوان مسؤول على الفواكه والخضر بكارفور سلا. المعيشة عندنا رخيصة وحنا مجدين لكم من جمعة لحد كيلو الليمون ديال العصير غير درهم و90 في جميع متاجر كارفور وكارفور ماركت. إيوا غير اللي ما بغاش. دراري خليكم ديما حاضرين وخذوا لكم زين بلس جديد ديال انوي. تبرعوا مع 10 جيجا ديال الانترنت 4G، ساعتين ديال الهضره، SMS illimité و100 درهم فيها الانترناسيونال غير بغوشارج ديال 100 درهم وبلا حتى شي فاكتور.
شوية اللي صاير بشعري والله حرام. رجع ينشف ويقصف وصار لازم لي حال. يا سلام رجعت لشعر الحياة، زمان ما فرحت بحالي زمان ولا شي بيخرب لي شعري خلص. معك صنصلك شو حلوة الحياة. عيدي حيوية شعرك مع سانسلك. يلا معانا ترى راجل راه ممكن تبقى بوحدك، انا نقضي شي غرض ونجي عندك لمراكش صافي. تيقنا الدري هو اللي لقاوه 12 عام هادي. الدري راه في دار بيضاء خاصنا نلقاوه، خاصك تعاوننا. الدري بغى يكون عندي دابا، شغلك هذاك موت فيه حياتي، جيبوه من السماء جيبوه من الماء، المهم بغي الدري يكون عندي هنا. لما نحط عليك يدي فينا هو كبير والدري المهدي اللي كان معاه. انا كبير في الامان ومهدي يرجع عند والديه. داكشي اللي بغينا. الكار اللي خرج اليوم من ولاد زيان مع وحده ونص. وراه ما غاديش نتحرك حتى نجيب الدري معايا. وليت يلاه بينا الله يتهلا فيه. سولت له نفسه قتله فقتله. ذو التاء أخمد المشعلة. شنو بغا يعني بها هنا؟ وهذا اللي قتل سميتو كتبدا بالتاء. انا كنشوف دابا هذاك كبير، انا كنشوف فيه مع واحد دابا يسلم. حياتي معذبة مقطوعة من شجرة محنة غايبة. دنيا خداعة الجراح جايبة. ليام تمشي وتجي وانتي غايبة. أمي الحنينة حياتي معذبة مقطوعة من شجرة الرحمة غايبة. دنيا خداعة الجراح جايبة. الجراح جايبة. الجراح جايبة. الجراح جايبة. الجراح جايبة. اجي معايا. ما عندك من النسخه. شنو باغي عندي شنو؟ لا شوف سامح لي، ما عندك من النسخه غير اجي عاد. اطلق مني. عتقولي. زيد اطلق مني اطلق مني بعد مني. زيد اطلق مني. زيد معايا. زيد ما عندك شي من النسخه. سمعتي؟ شوف اسمع ولدي، انا راني باغي لك غير الخير، انا بحال باك غير كون هاني. شوف ولدي، اسمع غير اسمع راه لقينا العائله ديالك فهمتيني، وانا راه غادي نديك عند عائلتك، ما عندكش من الناس تخاف فهمتيني، غير كون هاني ما عندكش شي من الناس تخاف، غير زيد معايا. شوف غير اسمع لي، راه حنا لقينا عائلتك قلتها لك، ما عندكش شي من الناس تخاف. ما تقنش قلت لك انا. الشمكات اللي قالوا ما تقنيش. اسكت قلت لك اسكت.
تهضرش. الو. نعم سيدي. لا ما كاين والو، كون هاني. واخا غادي نعاود نعيط لك. احترامات. شتي فاش تسببتي لي دابا؟ شتي الدري هرب، راه خصني نلقاه، خصني نشدو، ماشي شغلي. وانا مالي لا تشدو ولا ما تشدوش، انا مالي كنعرفو. معلوم كتعرفو. جا معاك. انت فين جاي معايا؟ انا راه جيت في الكرانه بوحده عباد الله، ها هي الورقه. اسكت الشمكار اللي قالها لك. هادو جوج اوراق، ها؟ شكون اللي جاب الورقه الاخرى؟ في جيبي اش غندير بها؟ بها انايا. اسمع نقول انا راه ما عنديش الغرض بك تقولي الدري، انا نديو لعائلته راه لقينا. يلا وزيد معاه. الناس كشر معايا زيد معايا. وتلقى صاحبي راه كضرني في يدي. تلقى زيد. خصني نلقى الدري انايا، انت اللي غادي تلقاه لي. جي بي اس هنا وتلقى صاحبي. ضرب من جديد. صراحة الجريمة ما في ميتش. هاد السفاح هذا قتل بهمجية وخلى الضحايا غير مشتتين. عذبهم بنفس الطريقة. خلى بصمتو على كاع الحوايج. ريحة جاية منين؟ تحرق قلبها عليها. بلات غدا في الدار تبكي وتشتم. الحوايج كنبيهم الله. المغرب تفك مرة من هاد المجرم. بالأنفاس أيضا ما كان غير الكف اللي كيد ماكينة الصابون. مرجان يقدم ايام الفابور، جوج باكيه ديال اتاي 200 غرام ب 33 درهم 95، ومعاهم باكيه ديال اتاي فابور. ديودورون 200 مليلتر ب 39 درهم و90، ومعاه ديودورون بوكيت فابور. مرجان الربح في الجودة والأثمان. ونزيدكم تابلت سامسونج 7 بوس ويفي ب 999 درهم. هي كل شيء، أنا منها وهي مني، نرتاح بلمستها وبضحكتي نفرحها. ماما هي حياتي. حيت اهم حاجه عندكم هي سوايع المكالمات، استافدوا من السخاوه ديال بصح مع الرشاج 25 ميديتال، وخذوا راحتكم بثلاثه السوايع ديال الهضره غير ب 25 درهم. ميديتال ديما راحتك. تضرر الشعر بالماء؟ وعلاش مازال مشكلة عندك انت؟ جا الوقت باش تجربي بونتين. 80% من النساء العربيات اللي جربوه تأكدوا على انه الحل الافضل. تركيبة بونتين بروفي المثبتة علميا كتعالج شعرك وكتحميه من التضرر الناتج عن الماء باش يولي صحي قوي وكيلمع. بونتين. مع دانون ريبي جميله مفيد وقلب الحليب تمتع وربحها براسلي واعر. جمع 12 غلاف لصقهم في ورقه بيضاء او في البوستر الموجود عند البقال ديالك، عطيه ليه وها براسليك في يديك. سارعوا للمشاركه، الربح اكيد مع دانون ريبي جميله مفيد وقلب الحليب. حياتي اليومية مع خطوة طبايع، ملي كتجمع العائلة كاملة، وملي ولدي كيقلد المثل الأعلى ديالو، ولا ملي بنتي كتعلم شي حاجة جديدة. هادشي علاش اختاريت اتشي بالتركيبة المنظفة المتعددة الاستعمال، كيحيد الأوساخ وبفضل نظام خاص لحماية الثوب كيحافظ على البياض ديالو لمدة طويلة، ونظافته والتطهير ديالو مضمونين. اتشي نظافة حقيقية متعددة الاستعمال بشراكة مع وزارة الصحة. هاد العرض جديد ديال انوي راه دير بيه كلشي. جديد العرض ديال الشهر مع انوي، على كل رشارج ديال 50 درهم جديده ديال العرض كلشي عندك 5 سوايع تبرع هضره لمده شهر كامل. ما تنساوش عرض كلشي هو الوحيد اللي جمع كلشي. جميع انحاء المغرب اريال كيقول انه احسن مزيل ديال الطبايع في تصبينه وحده. يلا نطبعوا ونديروا التجربه. عصير فواكه احمر، اتاي وصلصه طماطم.
باش نشوفوا شكون غادي يعطي نتيجه احسن في التسبينه وحده. غادي نصبنوا نصف الثوب اريال والنصف الاخر بموزيل الطبايع المنافس. واش الموزيل ديال الطبايع المعروف حيد هاد الطبايع؟ واريال احسن موزيل ديال الطبايع وفي غير تسبينه وحده. اجي علاش بدلتي زيت العود؟ وانت علاش بدلتي الضحكه؟ بدلت ما احسن. ايوا حتى انا. ذوق وحكم. الحرة ذوق وحكم وبدل بمحسن. صفاء وهناء. شكون صفاء؟ هي اللي من هنا. شكون هو المغني المفضل ديالكم؟ كاظم الساهر. واو ما يمكنش. هذه اللي تلحنا الاخرى داني وديتو. هذا الكلمه شكون نقافه اللي كتبت كلمه؟ كاين بعض الموسيقيين اللي كيقولوا بان الاداء ديال صفاء وهناء بعض المرات كيولي نشاز وما كيكونش انسجام كبير في الاداء ديالهم. لا ما خدامينش. المكانه السروال لا كولور ياك محسوبه رشيد. كيفاش الصدفه؟ حد محلوله وحد مسدود. يلا يا البنات قولوا لجيراننا يجيبوا الزغراتات الليله نلتحنا. واش تقني؟ اسكت اسكت. صاحبي راه كدرني في يديات. لا شوف غادي نطلقك ولكن والله تحرك تنسوس لك دراسك. يلا وزيد زيد زين تبارك الله. جيني الشو صاحبي. زيد يلا ركب زيد ركب. صح سد الباب. الله نسدر. سلام. انا مسخوط منحوس. حق عمي تامي قال لي انت منحوس. قال لي كنبغي كيمشيو العفس ولا كيموتوا. بس محمد مات. عمي محمود دخل الحبس ومات. ودابا صاحبي كيبان لي عليه ثانية دخل الحبس. علاش مسح دموعي. قال لي عمي محمود ما تبكيش انت راجل. كاين شي حاجة اللي تضحكني تخليني ديما ضاحك. وي سلم عم درا كيفاش سلت ليك؟ كيفاش سلت ليك يا سالم؟ وقلت لك قلت لك حضي راسك ما تكبرهوش. فينا هو كبير دابا وخلي عندك تا ويسلت ما تطلق منه حتى يوريك فين كاين. الو وي سالم. هذا الاستاذ كريم. هي دوزي عفا كبير. وي كبير صافا ولدي بخير. وي هذا المحامي الاستاذ كريمي المحامي ديال العائله ديال حمزه والمدين. هي شوف اسمع ليا مزيان. عائلته الحقيقيه راه يقلبوا عليه ولا لقاو اللي يوصلهم ليه غيدوروا معاه مزيان. شحال؟ تبقى بكلمتك؟ واخا سيدي وعندك بلاتي شوف عندي واحد الشرط. هاد بنادم واقف حدايا ما بغيتوش بقى يدخل شي حاجه اللي ما كانتش الان. الو استاذ صافي غير كون انا استاذ. واخا استاذ شوف غادي تلقى لي هذاك الدري ولا راه غادي نهرس لك هذاك الفم. الا بغيتي تهرس لي الفم ديني نعمر الكرش ونطنطن الراس بشي جدور ديك الساعه دير اللي بغيتي. واش كتفهمني؟ بالشرط لقى لي الدري ركب.
زيد. شحال فيك ديال فري؟ راه ما نتعاتقش معاك دابا ديني ناكل. الليل كله وانا كنقلب، ما خليت شكون سولت، ما خليت فين قلبت حتى رجلي حفاو ليا. من بعد ما بقيت عقلت على والو، بحال اللي طحت في شي حفره غارقه ومظلمه، ما بقيت جايبه للدنيا اخبار حتى النهار اللي رجع فيه المهدي. عاد بديت كنضرب فقد في راسي وفي الدنيا اللي دايره بيا. وحاده ما عمرني ننسى الخير اللي دارت معايا، هي اللي عاونتني بشويه بشويه حتى بديت كنستعقل. ربي كبير وهو اللي غادي يجازيها على هذا الخير اللي دارت فيا، وبقيت بشويه بشويه حتى رجع لي عقلي. الحمد لله. السلام عليكم. عمر عافاك، عمر المازوت. لا اغسل عافاك مع الدجاج مزيان فوق والدور. ياك هذا ما كان. اسمح لي. الو وي سي حليم، سي موا ميم. اش درتي مع العقرب؟ العقرب راه جا البوليس داو، راه كنت عنده في الدار. ولد خويا حمزه معاك؟ حمزه غير شاف البوليس وهرب. مالكم اصاحبي عزيز عليكم الميك ماك والتخربيق. كومون؟ جو كومبرون با. نتايا شفار وكذاب وخرماز وميك ماكور. سي كوم سا كو مو ريكومبونسي سي حليم. عندك 4 السوايع، اما تنعرفش شي حاجه اخرى. 4 السوايع تكون واقف قدامي هنايا في البيرو ديالي مع ولد خويا. اوكي نتايا الاستاذ ديال والو. با ميرسي بوكو اسيدي. يلا اكزيكيسيون. الو مزيان بارك الله فيك. هاد ولد الاليب هذا غادي يخرج لي العقل، ما عرفتش شنو غندير معاه انا هذا. شكون يدير هاد الفضيحه هادي كلها قدك انت؟ مسامح في ولد خوك وعاد دابا باغي تخلب عليه وبغيتي نجيب لك انا من السما ولا من الماء. مزيان تبارك الله. لا نو جون بو بلو. انا الحل اللي تيبان ليا غادي نمشي عند الحاج باه وغنفرقوا هاد الرمانه والليل عليها. خذ لي شي كاس. درت شحفان. ياك يلاه تغديتي دابا شنو بغيت؟ شحفان. عطي اخويا شي كاس العصير. ولا بلا سكر؟ بلا سكر، غير شربي. شحال اخويا؟ 5 دراهم خويا. خويا هاد الدريم هادي قلت لنا الله يرحمه والديك. انا خويا شوف خذ. طلقنا على طلقنا. واش انا نبقى نسير انا هنا؟ غير ريق شويه صاحبي، غير النفس. طلقنا. سامح اخويا في درهم، البركه معاك. واحد الدرهم. تارش من نسامح في درهم، انت مبدل لي درهم ما باغي تقبلها. الدرهم باش نصرفها. صرفوا هذيك الدرهم. راه صافي. راه درهم عندي. هاك الله يعاونك. الله يعاونك. تزيد الله يخليك. يديك لي انا.
ها انت دابا عرفتي شنو؟ تغديتي شربتي العصير بغيتك دابا تديني عندك الكوايد غير. كيعجبوني هادو كيعجبوني كيديروا واحد الالعاب والرياضه وداك الشيء. لا واش انا عندي الوقت انا باش نجلس انا نبقى نضارب انا مع نتفرج انا في ناس يغوتوا ولا تينقزوا؟ هبطوني راه واعرين راه كيديروا داك الشيء ديال حماداموس والرياضه داك الشيء واعر. انت شوف علال ورجلي غطير عليا ما نضيعش انا الوقت انا زعما باغي نتفرج. زيد معايا زيد معايا زيد معايا. لا وقف ما تخاف والو. اديني انا كره فيها الجو. شوف سد فمك وما تحركش من الطوموبيله. ويلا دابا اديني ناكل. قلت لك سد فمك. الا بغيتي نسد فمي اديني نقصي. يلا واخا نسدو لك بالماكله يلا واخا. سمع يا سناء، هاد السيد خطير انا معجب به بزاف. اليك يا اخر الاذان المحترمه القادره على الاصغاء اهدي انا بلاطون اميره عساء امير ارض الحب الجرداء الحقيقه الغائبه سافره عرياء شيطان اعشاب الهراء رافق الملاك في الخلاء حج لبيت الله في المساء وأصبح البيت على بكاء ينعي هلاك الملاك للسماء. حبيبة مالك؟ والو. سمحي لي بزاف والله أنا عرفت راسي عيقت كنبرزتك بهذه الخدمة ديالي سيلتو بلي. أنت الحمق حمق أكثر من بلاطون. بقى فيا هاد السيد اللي خلى هاد الروائع كاملة هكا عاش حياته كامل منبوذ ومجنون ومات موتة مشنوق ومجهول. شوي تري فيغ دو توا باسكو امنتي فيه وعرفتيني حتى انا عليه. بون خلينا دابا في المعقول. بيت الله هو الجامع ياك؟ عندي ما نسالك هذه كانت فالته ليا. هذه 3 شهور الدراري اللي كانوا في الجامع عند الفقيه الحاج عبد الله لقاوه ميت في الجامع ديالو. يعني هو كان كيسكن في الجامع في البيت. شنو بغا تقولي؟ بغا يقصد به بيت الله هو الجامع. دونك دابا ولاو 2 الجرائم وبقات جريمه وحده. بلاتي ما نزربوش خلينا نعيط لبعدا قبل ما يعطيني واحد اللائحه نهضر معاك. الو بالمعطي معك امين. اسمح لي برزتك والله راضي. قول لي يا بالمعطي واش عرفتي الفقيه السي عبد الله؟ هي الحاج عبد الله ما عرفتيش واش داروا له طوبسي باش مات ولا لا؟ لا ما عرفتيش. داكور واخا بغيتك تعطيني التليفون ديال الدكتوره منى الطبيبه الشرعيه ديال تراكوست. اييه عندك انا معك 44 50. بارك الله فيك الله يخليك بالمعطي. ما تعطلش عليا اللائحه ديال الناس اللي توفاو هذه 6 شهور اللي طلبت منك راني مزروب بها في اقرب وقت. يلا اوكي
سلامة. هاد البلماطي ديرونجيتو، غادي نتسناو دابا ما نزربوش اللائحه ديال اللي عيصيفط ليا هذه واحد 6 شهور ديال الناس يتوفاو، وانا متاكد بان هاد ابو تاء هو اللي قتل الفقيه ديال الجامع وصفاه حتى لبلاطون حيت شافو. داكشي اللي بان لي حتى انا، كيف ما قلتي ما نزروش. واخا ندير واحد الطلب للسيد الوكيل الملك باش يعطيني ندير استخراج الجثه وندير لها لوطوبسي. فكره جيده هذه، وما نعرفوا الاسباب الحقيقيه. بون كوراج شاري. وانت ما ديرش يا من ناكل. عرفتي شنو هو اليوم؟ ما ديري والو، انا غادي نطيب لك. ياك خليك لي. سعيد جيب واحد الطاجين، جيب جلس. دابا تاكل دابا تاكل دابا تاكل، مالك فتحتينا. يلا عز كول، غنحلف فيك بحال كنتي شي طور غادي نديك البطوار. واحد جي دروج يكون بارد. وكول الله يحفظك ابا سعيد. كول وبروفيتي مع راساتك. الحمد لله غادي نتهنى من كمارتك، كانت 7 ايام في الباكور سالات. كول والله الا واحد طاجن. استاذ واحد جي دروج معاك الله يحميك ولدي كون بارد. الو استاذ كريمي، على سلامتك وصلتي؟ نعم استاذ، غير ياكل هاد الخينا هذا ونجيو دابا. واخا استاذ حنا جايين حنا جايين. نوض نوض نوض، تقعد اجي دروج يا صاحبي. ونوض قاعد، الهضره خاويه. زيد زيد وتزيدوا وزيدوا انت فيك المجاعه. زيد زيد. اسمعني مزيان اودي يا كبير، بغيتك تحل ودنك وتصنت ليا مزيان. فين كاين المهدي؟ قول لي فين كاين، وعندك مني 2000 درهم حلال عليك. كنظن بلي المهدي صاحبك وعزيز عليك بحال خوك وما تبغي لي غير الخير. المهدي كتسنى حياة مستقرة، غادي يعيش العيشة ديال الولاد ديال العائلات الكبيرة، وكنظن بأنك ما غاتبقاش في طريقه. كبير المهدي راه لقينا عائلته الحقيقية. عائلته؟ عندك يكون بحال ديك العائلة ديال العقرب، 4 القطاع كانوا باغي يخرجوه الطريق ويدخلوا الإجرام. الصراحة أنا مبقيتش فاهم والو. علاش باغي المهدي؟ وعلاش كتقلبوا عليه؟ ولا باغي تخطفوه ياك؟ باغي تحيدوا مني شي كلمة؟ حيت فهاد الزمان كلشي ولا ممكن. برافو عليك وليدي يا كبير، باهي لي تتفرج داكشي ديال الافلام بزاف. اسمع وليدي يا كبير، الا كانت هاد العائله مستعده تدفع كاع هاد الفلوس، معنى ان الناس راه لاباس عليهم ومسك عليهم الله ومرحين، وما كنعتقدش بانك غتوقف المهدي في طريقه، لان المهدي كي قلت لك عزيز عليك وخوك. المهدي صاحبك، ما غتحرموش من هاد الحياه ديال النعيم. قول لي السي المحامي، هذوك الخروق هادو مالهم؟ كيفاش داروا توصلوا لهنا وشكون اللي جابهم؟ علاش كتسول؟ على ما بان ليا انت داير لي يد مع حميده. تكلم الكلب. ما كاينش شي كلب قدك. سي سالم كنهضر معاه وكيز عليا. اي ولكن ماشي هكا سي سالم، راكم جالسين عندي في المكتب، زعما هذا راك مكتب وحصاره هذا. هذا المشروط. اسمح لي عفا، نوض نخرج، خذ داك الشيء كاع مي تتسدل. نوض يلا تفضل. يلا تفضل يا سي سالم. بلاتي عقل على هذا الوجه هذا. صافي كبير. كبير تهدن وتكلم معايا مزيان. قول لي فين كاين المهدي، قول لي فين كاين المهدي، انا ما عنديش الوقت. ما تحرم صاحبك المهدي اللي مع خوك، ما تحرموش من هاد الحياه النعيم اللي كتسناه.
واخا سي المحامي، ولكن عندي واحد الشرط. شنو هو؟ انا قادر. غتخليني مني سالم، غنخسر لي داك الوجه من هنا حتى لهنا. شوف، ما كاين حتى مشكل بينك وبين انا، ماشي شغلي. شنو اللي مهم بالنسبه ليا هو تلقى لي المهدي وفي اقرب وقت، وريني فين كاين. قول لي المحامي د العائله، شنو سميت مهدي الحقيقيه؟ المهدي سميتو حمزه، وسمي هاد العائله الكنيه ديالو الا كان صاحبك راه غادي يقولها لك. كبير، ساليتي الشروط ديالك ولا مازال؟ دابا واقيلا راه جات نوبتك باش تتكلم. يلا هضر، انا كنتصنت. كنت انا ومهدي كنخططوا نمشيو عند مو اللي رباتو، سميتها عايشه، وكتسكن في لاله كركوس مع واحد شلابي منو ما كان سميتو تهامي. تهامي عم مهدي. بغيت نقول لك زعما خو سي محمد راجل عايشه. مزيان، كمل. قول لي كل ما كتعرف على المهدي وعلى العائله ديالها. سي المحامي، شفتك كطرح لي بزاف ديال الاسئله. كنتي قلتي لي عاوني باش نلقى مهدي، عاونتك قلت لك انا كنعرف فين كاين. اشنو بغيتي من كثر هذا الشيء؟ ها؟ ونزيدك واحد الحاجه، انت الا تلاقيتي مع مهدي هو غيوريك اي حاجه. ودابا طلع ديك 2000 درهم باش واحد تشيني وطلقني على داك سالم، والله تنعجبك فيه. برافو عليك، قواس مع راسك، ما عندي ما نسالك. هاكا سيدي، هاي هذه 1000 درهم راه وجدتها لك، وال1000 درهم اللي بقات لك غنعطيها لك ملي نشوف المهدي قدامي، فهمتي؟ يلا نوض، يلا نمشيو، يلا. خدمه معاك زوينه سي المحامي. Maître, n'oubliez pas le rendez-vous de 18h. اوكي، يلا يلا سلم، يلا. سبحان الله العظيم، ربي كبير. عائلة المهدي طلعوا ناس لاباس عليهم. ايه، على ما داز عليه مسكين من مات بوه السي محمد. في نظرك زعما غادي يتهلاو في عيشه؟ وراه تستاهل مسكينه على داكشي اللي داز عليها. ربي عمرو ما كينسى الناس المزيانين. عندك الحق يا مسكين. حاده بلاتي انا غادي نمشي نشوفهم. ها جلسي. الله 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 الله. هاك مويها بشويه عليك بشويه عليك. خذ هاك مويها هاك مويها. الله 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 مسكين. حاده حاده. ولدي مهدي، هذاك الحنشه اللي خفت كبير، معنا هذاك في جمالتنا راه معروف تنعرفو. واحد 1000 ريال، هي جاتك القسميه ديالك، هي جاتك معنا. هذاك ديما معنا في جمالتنا معروف. زميز تاع كركوس. لا تاع كركوس. زيد اخر الطاكسي. زوا هاو. ها التاكسي هاو. هو نيت هذا غادي تاع كركوس وتهلا. كون هاني على كبير. يلا. شكرا عمي محمد ويسخرك. الو سي سالم، انا الحجام. هذاك الولد اللي وصيتيني عليه المهدي ولد سي محمد، هو مشى لاله تاع كركوس في الطاكسي دابا، راه كانوا معاه ولاد السي احمد وموسى. قول لي واش انت متيقن بالله الدري اللي ركب في الطاكسي هو المهدي؟ هو هذاك عرفتو. يلا سلامة. اش كاين؟ كلم لي الله يرضي عليك المهدي ولد عمك. مهدي؟ اي المهدي. مهدي مشى عند عائلته الحقيقية في الدار البيضاء. اجي قول لي انت هو يوسف؟ كبير. ياك انا كبير صاحب مهدي. راك محزم بالرجاله، راه قلت لك وانا متيقن بلي الدري الصغير اللي مشى للفيلاج راه هو المهدي، وديما كنقول لك عول عليا وراه ما تخافش. هاد المره ما عندي ما نسالك سلام، خدمتي مزيان. دابا خصنا غير نتسناو الطاكسي حتى يوصل وندير المهدي في يديا، نديه في الصون والامان. الحاجه اللي ما فهمتهاش يا استاذ، هاد الشمكه علاش باقي كيدير معنا؟ عندك ياك ما باقيين محتاجين ليه؟ عندك سالم، كبير مازال محتاجين ليه.
محتاجين ليه بزاف. كبير بالنسبه لي انا مهم، حيت المهدي ما تيثق فيه غير هو، يمكن تيثق فيه اكثر منا، وبلا كبير غيصعاب علينا الدول المهدي في يدينا. دابا غادي نصبروا وغنتكلماو حتى نتمكن من المهدي مزيان، وديك الساعه كي تقول انت هذاك الشمكار الا بغيت له حلول. مزيان أنس، زوين أنس. قول بابا. أنا ماما. أنس عنده إعاقة ذهنية. عافاك يا سيدي، الله يخليك لما قيدوا في مدرستكم. الله يجازيك بخير السيدي، راه هاد الوليد بغينا. ما يمكنش. أنس يلا. الله يرحمه. أنس. تنطق انهم يعتمدوا على نفوسهم وتنعاونوهم بطبيعه الحال.
تحت الرئاسة الفعلية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس تنظم مؤسسة محمد الخامس للتضامن الأسبوع الوطني للتضامن، وذلك من 15 إلى 25 فبراير 2016 من أجل تضامن أكثر قوة، لنساهم جميعا بتبرعاتنا لدى جميع الأبناك وشراء شارات التضامن من الأبناك، الصيدليات وكذا وكالات اتصالات المغرب ميديتيل وإنوي، وشراء الطوابع لدى مكاتب البريد ومكاتب التبغ، أو بإرسال كلمة أوني بواسطة SMS إلى 530 أو اتصلوا بالرقم 2016. لنتحد جميعا ضد الحاجة. Bonsoir, heureux de vous retrouver pour ce nouveau numéro de Grand Angle. Ce soir, nous irons tout d'abord à Ouarzazate. La ville, déjà connue pour le secteur du 7e art, accueille désormais les énergies renouvelables. La centrale solaire Nour contribue aujourd'hui au développement de la région. Nous verrons ensuite comment un nouveau traitement de l'hépatite C change la vie des patients. Un médicament générique produit au Maroc redonne espoir aux personnes atteintes par cette pathologie. Enfin, à Casablanca, un skatepark permet aux passionnés de roller et de skate de développer leur talent. Un espace devenu un véritable symbole de mixité sociale. Tout de suite, le sommaire. Géant, pharaonique, titanesque, les superlatifs n'ont pas manqué pour qualifier le complexe solaire Nour, érigé à Ouarzazate. Récemment inauguré par le souverain, le premier site de la centrale solaire accueille de nombreux Ouarzazis fiers de travailler dans leur région et pour leur pays au sein de ce projet d'avenir. Un projet de production d'énergie renouvelable pour réduire à terme l'importation des énergies fossiles et la pollution qui va avec. Le sofosbuvir, une molécule efficace à l'origine du médicament pour soigner l'hépatite C. Un médicament désormais produit au Maroc et accessible pour les citoyens à un prix beaucoup moins cher que celui pratiqué par l'un des grands laboratoires pharmaceutiques américains. Pour cette opération, l'alliance intelligente entre l'ingénierie pharmaceutique marocaine et les pouvoirs publics a bien fonctionné. Il s'appelle Amin et c'est un véritable passionné des sports de glisse. À Casablanca, il s'est battu pour vendre son idée aux élus et aux pouvoirs publics. La création d'un skatepark sur la corniche de la métropole. Le parcours est aujourd'hui une réalité pour tous les jeunes de la capitale économique qui viennent s'y amuser et mesurer leur talent. Le premier reportage de ce soir nous emmène à Ouarzazate, au cœur du projet Nour. Avec ce complexe solaire, le Maroc se positionne parmi les pays pionniers dans les énergies renouvelables. La centrale Nour, c'est aussi un levier de développement, avec la création d'opportunités pour les compétences locales. Vous verrez dans ce reportage des ingénieurs comme Abdelzak et des entrepreneurs comme Mohamed, originaire de Ouarzazate et fier de participer à ce projet. Certains jeunes qui avaient quitté la région il y a plusieurs années sont même revenus s'y réinstaller. C'est le cas de Mohamed du douar de Tsesselmant qui a trouvé un emploi au sein de la centrale solaire. Nour et la lumière jaillit, un reportage de Adil Boukhima, Hassan Bouchni et Khalid Oudads. Le montage est signé Amin El-Kautari. Le complexe solaire à terme permettrait d'alimenter plus de 2 millions d'habitants. C'est une grande fierté انك تبدا في واحد لو بروجي كبير ديال Ouarzazate. هذا المشروع هذا بمثابة واحد نقدر نقول أنا خدمي. بعد ما جا المشروع هذا اضطروا بعض الشباب يغيروا الوجهه ولاو يريحوا هنايا وتدبروا على الخدمه هنا في هذه الشركات هذو اللي كاينين هنا في الكومبلكس. Ouarzazate et ses nombreux studios. La porte du désert, connue jusque-là pour être la mecque de l'industrie cinématographique, s'illustre aujourd'hui dans un tout autre registre. À une quinzaine de kilomètres de là, un énorme complexe avec des miroirs paraboliques à perte de vue.
Bienvenue à la centrale solaire Nour 1. À l'extrémité de la centrale, une équipe d'ouvriers s'affaire pour boucler la clôture nord du site. Mohamed Al-Arbaoui, sous-traitant, vient inspecter l'état d'avancement des travaux. Avec des délais très serrés, il ne peut tolérer aucun relâchement de ses équipes. شحال من بلاك ركبتوا اليوم؟ كنا دابا 35 دابا ملي ساليتي تديروا نيطواياج ياك؟ سي بيان داكشي علاش وصيتكم راه تديروه صافي مزيان. تنديروا خدمتها في الاول مكلف لهم لي سوكل هذوك لي كاباري ديال لي سوكل فين غتبدا كاع يديروا هذوك لي سوكل ديالهم. بدينا معاهم ولقاو فينا لا كونفيونس والخدمه وداك الشيء ومع ولاد البلاد خدمنا معاهم. شاك فوا كيزون بوزوان كليك شوز راه تيعيطوا ليا. ومن بعد السودور خدمت البيطون 6 ونص تتلاقاو ياك 7 ان شاء الله الخدمه. هادو غتكوليو ليا au moins 35 plaques. Avant le démarrage du projet Nour, Mohamed Al-Arbaoui avait du mal à joindre les deux bouts. Sa modeste structure de soudure battait de l'aile. Mais lorsque le projet de centrale a commencé, l'avenir est redevenu prometteur. الحياه الاجتماعيه ديالي وراه تبدلات الخدمه تجعلك بورتون ريشير وتعطيك لا دينيتي ديالك ديجا راه دوز ارتيكل مزيانين لا دينيتي وشويه د لا ريشيس ديجا با مال. قبل كانت الازمه ما خدامش واخا عندي واحد لا فورماسيون او نيفو ديال القرايه مزيانه شويه ولكن المهم كاينه لا كريزما. هذا المشروع هذا بمثابه واحد نقدر نقول عنقدني. La société de Si Mohamed a également été sollicitée dans le chantier d'extension de la centrale. Du pain béni pour cet entrepreneur. Du coup, il a été obligé de recruter plus d'ouvriers. هذه واحد 3 ans كنا عندنا غير شي 3 د الخدامه انا والاخ ديالي واحد 2 خدامه ودابا الحمد لله كما تتشوفوا راه عندي دابا هنا اون فانتين دو بيرسون عندي واحد 20 واحد وحنا ان شاء الله غادي لقدام اللي لقينا نديروه راه غنديروه باش نخدموا في هذا المشروع هذا. La compétence marocaine est bien visible dans ce projet. Près d'un tiers des travaux liés à l'installation de Nour 1 a été